السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يا رب يجعل صباحكم جميل. جايب لك تشكيله سمك خفيفه النهارده كده. معلش يا جماعه كنا جايبين بولت سوبر ياما النهارده، صور البولت كده يا باشا للناس. كان معانا خير ياما يا جماعه، بس جالنا عزومتين مفاجئين كده النهارده. المفروض ان العزومات معانا الناس بتحجز قبلها بيوم، النهارده ما حدش حجز، فجالنا عزومتين الصبح كده فجاه، فربنا سهل بيهم الحمد لله. بألف هنا وشفا على صاحب النصيب. البولت النهارده السوبر عامل 100 مع البولي السوبر ده النهارده. البحر بسم الله ما شاء الله حلويات زي ما انت شايف كده، 3 سمكات في الكيلو 4 سمكات في الكيلو. بولي بحر يا باشا، قشطه واكل قشطه من جوه، زبده من جوه. السمك ده عامل كام؟ عامل 170 النهارده. معاه الجندوفلي الحي النهارده بسم الله ما شاء الله عليه، الله اكبر، شويه حلويات زي ما انت شايف كده، عامل 140. معاه الزريعه البلدي النهارده ما شاء الله، شويه بربون ظباطي كده حلوين. عامل كام؟ عامل 190 يا باشا. معايا هنا شويه بولت زريعه كده، عامل 40 جنيه الكيلو، ده البلدي. معايا اللي اكبر منه شويه بيبقى عامل 50 جنيه الكيلو. بتبقى بطنه راعيه سنه يا جماعه السمك البلدي ده النهارده عشان احنا في صيف. لو عايز تفتح بطنه تشويه ب 10 على 10 معاك. معايا بولت مزارع هنا كده عامل 70 جنيه الكيلو. معايا اللي اكبر منه شويه عامل 80. معايا حته لوت واحده كده عامله 200 الكيلو، فيها عامل 200. حط لك على الميزان زي ما تطلع. معايا اللوت الوسطاني امبارح افخم من بتاع امبارح كمان، افخم من بتاع امبارح كمان، عامل 160. صباحكم ان شاء الله زي العسل.